عليكم غيماتي، ان شاء الله راكم بخير، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم جيت نهضر معاك على واحد القوة خارقه، donc ما تنسيش ديري اشتراك وتفعلي زر الجرس. بزاف منا يخافوا منها، يخافوا من هذه القوه، بصح هي اللي غادي تسلكك. جيت نهضر معاك على قانون الاستغناء. بيناتنا، شحال من مرة قعدتي في بلاصة ما تشبهلكش على خاطر خفتي تولي وحدك؟ شحال من مرة سكتي على حقك وصرتي الهم غير باش ما تخسريش ناس اصلا هذوك الناس ما يستاهلوكش؟ سمعيني مليح حبيبتي، اقوى نسخه منك ماشي اللي راهي شاده في كلش وصابره على الذل. اقوى نسخه منك هي اللي تقدر تمشي وتخلي كلش موراها وهي مبتسمه. واش هو الاستغناء؟ الاستغناء ماشي هروب، ماشي معناتها انك تهربي ولا معناتها انك راكي ضعيفه، لا. الاستغناء هو قمة الوعي، هو النهار اللي تفهمي بلي قيمتك ما راهي لا مربوطة لا بفلان ولا بلاصة ولا بكلمه حلوه. بزاف بنات يحسبوا بلي اذا استغنوا عن الاشياء حياتهم راها تخوى، بصح في الحقيقة النهار اللي تنفضي يديك من الحاجة رخيصة ربي يفتح لك البيبان باش ترفدي دائما الحاجة الغاليه. قانون الاستغناء واش يقول لك؟ يقول لك الا الحاجة ما راهيش تزيد فيك وراهي تنقص منك ماذا بيك تخليها، وما كاش حاجة في الدنيا تستاهل تنقص من قيمتك ولا من راحتك. كيفاش تمشي وتخلي كلش؟ غير بشوية ودوك نفهمك. اول حاجة تصالح مع الفقد. اقبلي باللي كاين ناس دخلوا حياتك غير باش يعلموك درس ويمشوا، خليهم يروحوا، خليهم يروحوا بالسلام. تاني حاجة استغني عن إرضاء الناس. هذه هي أكبر عقبة. نهار اللي تولي ما يهمكش واش يقولوا تماك وين تبدا الحرية تاعك. ثالث حاجة تعلمي تستثمري في بدائل. كي تكوني مشغولة بقلبك وبقرايتك وبخدمتك، كي تكوني مشغولة بقلبك وبقرايتك وبخدمتك بمشروعك الخاص راح يجيك الاستغناء ساهل، خاطر عندك عالمك الخاص، عالمك الخاطر عندك العالم الخاص بيك اللي غادي يغنيك على كل شيء. علاش رانا نخافو نستغنو؟ خاطرش تعودنا نعيشو بالتعلق ولينا نخافو من كلمة وحدي. بصح يا اختي خلوة مع النفس احسن بمليون مرة من 10 تمص في دمك وطاقتك. كي تتعلقي بنتيجة ولا بشخص ولا بوضعية معينة راكي تعطيهم سلاح باش يدمروك. بصح نهار اللي تولي مستغنية، يعني انا بيك ولا بلا بيك راني مليحة، تما تولي عندك واحد الهيبة واحد الكاريزما يا اختي يا اختي اللي تخليهم هما اللي يجروا موراك ماشي انتي. حبيت نفكرك بلي اصعب خطوة هي الخطوة الاولى، بصح غير تفوتيها راح تحسي بواحد النفس واحد الراحة، تحسي روحك خفيفة كيما الريشة. تفكري باللي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. تخافيش تروحي، خافي كي تكوني قاعدة في بلاصة ديك البلاصة ماشي بلاصتك، بلاصة تقتل فيك كل يوم غير بشوية. كوني مستغنية، كوني قوية، كوني أفضل نسخة من نفسك. ما تنسيش تخلي لي commentaire شباب كيما نتيا، بارطاجي هذا الفيديو مع صحاباتك، وفي امان الله.